بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنتكلم على جنطة 16 بوصة بتاع مكنة جمل. التحذيرات المهمة قبل الشراء والتعامل مع أي أعطال. الجنط ده ممتاز طالما في الجلب، وعمره ما بيهرب بلي ولا بيتعمل له بوصة. مشاكله بتبدأ كلها لما الجلب بتتاكل. الجنط ده ليه ظروف خاصة. الجلب اتاكلت وكانت حالتها متأخرة، ما كانش ينفع فيها الجلب اللي بتتباع عند بتوع الموتوسيكلات اللي بتنزل هنا. طيب كان ايه الحل اللي حصل فيه؟ اتملى لحام ألمونيا الأربعة واتخرم واتمشط السن من جوه وركبت الفلنش. زي ما قلنا كانت حالته متأخرة، اتبهدلت الجزئية دي خالص في الألمونيا. ما كانش فيه غير حل واحد انها تتملى ألمونيا، ودي اكبر غلطه غلطتها في حياتي ان انا مليتها ألمونيا. كان المفروض ارمي الجنط كله، ما ينفعش. ليه المفروض ان انا ارمي الجنط؟ لما ركبت الألمونيا مفيش خراط هيعرف يجيبها لك بشعرة الشعرة بالنسبة للدقة. اول ما ركبت الفلنشة ابتدت تطلع لي مشاكل كتيرة عادي. البلية هنا بوشت، اضطريت لي اعمل لها جلبة من جوه، خرطت لها. بعديها باربع شهور الجلبة اللي ورا برضه بوشت، خرطت لها. واشتغل الجنط وتمام التمام وماشي معايا حوالي سنة. ابتدت تعدي مشاكل عدم التوازن بالنسبة للأخرام. ابتدت تاكل السن من هنا، ابتدى يتاكل. ما خفت ان انا انه يعطل وانا سايق، فقلت استسلم للامر الواقع واغيره بس. فانا الفيديو ده عشان اوضح حاجه واحده بس. لما جبت جنط جديد ورجعت لمرحله كان الموتوسيكل الجديد، نعومه وسلاسه وخيال علمي في السواقه. وانا كنت مظلوم، يعني انا كنت بالي نفسي حوالي 3 سنين بالمكنه كلها مكركبه، كان مخبل المكنه كلها بصراحه. فانا انصحكم بالتغيير الدوري للجلب. الجلب مهم. اللي يقول لي جلب جديد حديد اقول له ما ينفعش، لازم الكاوتش عشان في طلعه الموتوسيكل ما تبقاش ناشفه على المكنه ولا على الموتور. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.